بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله يا شيخ. ما شاء الله. اللهم إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله. بارك الله. الله عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ما شاء الله.
ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله. ما شاء الله يا شيخ، ما شاء الله، بارك الله في عمرك. نعم الجواب. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله. قارئ القرآن. بارك الله فيك. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. يا
ما شاء الله بارك الله في صوتك وعمرك يا شيخ. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. صدق الله كما فتحت قلوبنا. وجزاهم بما صبروا فرح الله قلبه. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. وجزاهم بما صبروا ما شاء الله. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. فرج الله همك وغمك. फैसलाबाद कल बहुत ना काम चुके थे चुकाम नहीं चुकन दे थे फैसलाबाद पुछो कल गड्डी प्लेटफार्म थोड़ी दिख रही थी हौसला करो जरा गड्डी प्लेटफार्म तो निकल रहा है हौसला करो जरा इसको काम नहीं रहा. ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. يعطيك الله عافية. الله يعطيك العافية. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا. ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا
قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا ما شاء الله حياك الله يا شيخ حياك الله ما شاء الله بارك الله في عمرك وصوتك يا شيخ ما شاء الله ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا ويطوف عليهم ولدان مخلدون ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا نعرة تكبير الله أكبر يقرأ الأسماع نعرة تكبير يا شيخ يا شهاب ما شاء الله 2 في 1 ويطوف عليهم ولدان مخلدون
إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا ويطوف عليهم ولدان مخلدون ويطوف عليهم ولدان مخلدون ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. ما شاء الله يا شيخ، حياك الله، بارك الله في عمرك وصوتك، ما شاء الله. بارك الله فيك. ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ، بارك الله في صوتك، ما شاء الله. عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها بسم الله بسم الله والأرض وما ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها صدق الله العظيم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين.